السلام حبيباتي، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ اليوم هذا الفيديو هذا صوبته لواحد السيدة بغات كيفاش دير تزيد الخيط حيت سالالها وما عرفاش حيت مبتدئة. ها انتيا مثلا تسالالك الخيط، ها انت شتي ها هو الخيط صغير، غادي تجي لك الصف اللي من تحت الصف اللي تسالالك وغادي تخرجي الابره ديالك مع واحد 5 العقيقات ولا 6. ها انت شوفي بحال هكذا، وغادي تجي عاوتاني للصف اللي من تحتو تولي تدخلي عاوتاني الابره ديالك. انت راه واضح شتي هكذا، وتولي عاوتاني ترجعي باش هكا كيتثبت مزيان وصافي، ماشي زعما على شي حاجة. بغيتي تدخلي غير في 3 الصفوف اولا 2 ماشي مشكل، المهم غير باش كيلصق مزيان ما تيوليش يتحيد. صافي كتحيدي داك طبقه الخيط اللي بقالك من الجنب. ها انت شتي بحال اللي ما عمرك ما زدتي خيط ما نقصتي ما والو ما تسالى ما والو. شتي الخدمة كي غادا هي هذيك. دابا باش غتزيدي خيط جديد غادي تقبطي خيط جديد، غادي تدخليه في الابره ديالك حبيبه، وغادي تقبطي داك التالي ديال الخيط وغادي تحزمي واحد 3 الحزيمات. كان عندك العقيق المزيان غادي تحزمي 3 حتى 4، وحده من فوق وحده وغتزيريهم. كان عندك العقيق داك العيان داك اللي غا عادي عنده الثقبه غير صغيرة غديري غير 2 حزمات. ها انت شتي بحال هكذا بحال هكذا، وحيده من فوق وحيده، ماشي ديري حزمه هنا وحزمه لهيه، لا تجيك وحده من فوق وحده باش هكا داك الرويس ما يخرجش. شتي بحال هكا صافي. كتقطعي داك الخيط اللي بقى التالي وكتجي للصف. ها انت شوفي الصف الاول اللي تسالالك فيه الخيط اولا كتجي للصف الثاني، داك الاختيار ديالك. حنا غادي نديرو في الصف الاول، غادي تقبضي ديك 10 العقيقات اولا 6 وغادي تقبطيهم وغتدخلي الابره ديالك وغتجبدي الخيط. شتي ومنين غتوصلي لديك الحزيمه دخلي غير بشوية، ماشي ديري هكا تطردقوا لك العقيقات، لا صافي وكتلصق وصافي يا لاله الحبيبة وكتكملي الخدمة ديالك. ها انت شتي صافي كتسالي بانك ما الطوق كتبان بانك ما زدتي خيط ما تسالى لك خيط ما والو. شتي بحال هكذا شتي هي كيبان لك شي حاجة لا من الجناب ولا في الوسط ولا في الجنب اللي من هنا، كتبان حتى حاجة انها زايدة.